قال له انتوا الحلبية كلكم منايك، بالحرف الواحد، آسف من هاللفظ، والله هيك قال له انتوا الحلبية كلكم منايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء أعرفكم بنفسي، أنا أخوكم عبد القادر مشلح أبو محمد، مواليد مدينة حلب، لاعب منتخب سابق، بطل جمهورية لعدة مرات، وعندي بطولات خارجية ومشاركات خارجية، لكن للأسف كانت قليلة وضعيفة ونتائج متواضعة، لأنه كان قلة مشاركات وفساد لا يوصف. شو الهدف من الفيديو؟ الهدف من الفيديو رح أعمل طبعا عدة فيديوهات إن شاء الله أبين لكم ليش الرياضة السورية أيام النظام البائد كانت تحت الصفر، مو صفر، تحت الصفر. إحدى تلك الأمور، طبعا معروفة الرياضة كانت عندنا في سوريا محاربة مدينة حلب بالذات والمنطقة الشرقية، شرق سوريا، دير الزور، الرقة، هي الأماكن اللي فيها ناس قوة بدنية لا توصف، كانوا دائما محاربين. كنا ما نشوف غير بعض السباحين أو بعض لاعبين القوى، غير هيك ما تشوف أبدا. ما في خدمات، ما في دعم، محاربة يعني قوية جدا، خصوصي للشرقية. يعني الأولى الشرقية، الثاني مدينة حلب، أو أقول بالعكس ما بعرف بالضبط، بس محاربين من قبل النظام البائد. من إحدى تلك الأمور، تخيل أنه لي صديق اسمه ميم عين، انتقل لنادي الجيش، كان هو بالقوى الجوية، خلص دورة الأغرار، نقلوه نقل لنادي الجيش. لما انتقل لنادي الجيش طلبوا مين؟ العميد موفق جمعة، كان آنذاك عميد بعد ترفع للواء، وكان هو نائب رئيس الإدارة، نائب مدير إدارة الإعداد البدني في الجيش السوري كله. يعني هو نائب الرئيس، كان آنذاك يمكن غازي السمكري على ما أذكر، بعدين استلم محمد خير سليمان، كان هو النائب. استدعى لصديقي، دخل هذا صديقي ميم عين، لقاه عم يحكي على التليفون، ما بعرف شو بده منه، يعني خلص طلع بده يتعرف عليه. قال شو اسمك ولا؟ قال له اسمه ميم عين. تمام، من وين انت؟ قال له من حلب. قال له انتوا الحلبية كلكم منايك، بالحرف الواحد، آسف من هاللفظ، والله هيك قال له انتوا الحلبية كلكم منايك. لو كان في جنس الشرف أو العدالة أو الخوف على بلدنا مثل هيك شخص، كان تحاكم وفورا كان سرحوه، مو كسروا له رتبه، كان سرحوه وتحاكم وتبهدل. هي إحدى الأسباب إنه تعرف ليش نحن الرياضة كانت عنا متدنية وتحت الصفر بجميع الرياضات، ليش الكل سابقنا؟ ليش؟ كان يعني هي موقف بسيط لتعرفوا المناطقية والعنصرية اللي عنا، اللي زرع النظام البائد بين الناس وبين المناطق وبين المحافظات. فلا تستغربوا من الشيء اللي سمعتوه. الأيام القادمة رح أعمل لكم فيديوهات كتيرة، بكل فيديو أحكي لكم قصة جرت أمامي، قصص واقعية جرت معنا نحن يعني. وشكرا لكم.